أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم غادي نتشارك معكم واحد المشروب طبيعي كيعالج الزكام والكحة والتهاب الحنجرة وكيقوي المناعة. إلا حسيتي بالرجفة ولا الحمى والسعال، الكحة، ألم الرأس، الصدر ديالك كيضرك ولا الأطراف ديال الجسم ديالك كيضروك بسبب الزكام، الوصفة ديال اليوم جد رائعة واقتصادية وفي متناول الجميع وصحية. كنحتاجو الرمان الحمد لله متواجد دابا حاليا بكثرة وفي بداية ديال هذا الفصل ديال الشتاء. تعدلي هاد الوصفة هادي ديري منها واحد الكمية اللي كبيرة اللي تدوز لك ان شاء الله البرد كامل، ليلك والوليدات صغارين الناس كبارين اي حد. كناخدو المكون الرئيسي ديالنا في الوصفة ديالنا هو الرمان، كنقيوه من ديك الحبوب كاملة كيف ما كتشوفوا. كنحتفظوا غير بديك القشرة ديالو طبعًا من بعد ما تنغسلوها وكنضفوها مزيان. الوصفة جد رائعة اليوم، كتعالج النزلات ديال البرد، وكذلك في 5 ديال الدقايق ملي كتستعمليها كتشوفي النتيجة. كناخدو من الأحسن شي قرعة اللي كتكون زجاجية، يا قرعة كبيرة يا قرعة هكا كتستعملي واحد الكمية اللي ديري منها البرد كلّه. كتاخدي 5 ولا 6 د القراعي قد هاد كيف ما كتشوفوا، ولا شي قرعة كبيرة على حسب المهم تكون ديال الزاج وكتكون كتسد مزيان. كنديرو فيها داك القشور ديال الرمان ديالنا، كنعمرو ديك القرعة اللي استعملناها سواء كبيرة من الحجم الكبير ولا من الحجم الصغير. من الأحسن هاد الوصفة هادي ديروها بواحد الكمية اللي كبيرة وكتحتفظوا بها، كتخليوها دوا ديال البرد كدوزو بها البرد كامل. ما تعمروش القرعة حتى الفم كتخليوها عندها واحد المتنفس ديالها، لأننا غادي نضيفو واحد المكونات الصراحة د الله. الوصفة كتعالج ليكم ديك الحنجرة اللي كتكون مجروحة، وكذلك سيلان الأنف والزكام كيحرقك راسك، كتحيد حتى داك الآلام ديال المفاصل. كناخدو الزنجبيل كيكون مطحون، ضروري يكون مطحون من الأحسن. كنديروا معلقة صغيرة، وإلا كانت الزجاجة كبيرة كنضاعفوا الكمية. كناخدوا أوراق سيدنا موسى كنديروا تقريبا 3 ولا 4 في القرعة، وكنضاعفوا الكمية دائما البنات. إلا كانت عندنا قرعة كبيرة كناخدوا نصف حامضة كنعصروها أولا مزيان على الوصفة دي على المكونات اللي ضفتهم، كنعصروها حتى كتطلق داكشي كلشي ديالها، ومن بعد غادي نقطعها ونضيفها على المكونات ديالي. الوصفة الصراحة د الله رهيبة، كتقضي على الزكام والبرد والكحبة، وكذلك البنات كتقضي على داك سيلان الأنف اللي كيكون. وكذلك إلا حسيتي بالجسم ديالك تعبان وعيان كتشربي هاد الوصفة والله العظيم حتى ترحموا لي عليها الوالدين. كنضيفوا ليهم الماء مغلي كيف ما كتشوفوا، حطيته لكم باش تلاحظوا كيكون مغلي لواحد الدرجة أنه حتى كيبقي كيغلى. عاد كنضيفوه كنعمّروا على المكونات ديالنا، كنكبّوا الماء على المكونات ديالنا، ولكن ما نعمّروش القرعة حتى الفم. كنعمّروها حتى لديك الدوّرة ديال القرعة. دائمًا كنخليو لواحد المتنفّس المكونات ديالنا، وضروري كنحتفظوا بديك المكونات على الأقل واحد 5 ديال الدقايق ولا واحد 6 ديال الدقايق حتى كتبرد، ما يبقاش داك الماء ساخن. الوصفة الصراحة د الله اليوم جد رائعة. في 5 دقايق كتشربيها كتحسي بواحد النتيجة. واخا يكون فيك ما عرفت اشنو ديال البرد، المهم اي حاجه كتعلق، وحتى التنفس كتولي تسرع عليك التنفس. الوصفه الصراحه د الله جد رائعه، وكتعالج الكحه الحاده والمزمنه في اقل من ساعه كتستعمليها كتشوفي النتيجه. الوصفه الصراحه د الله جد رائعه. كتشوفوا المكونات ديالي البنات من بعد ما كنضيفها، تبعوا معايا خطوات بساطين الله يسهل عليكم. كنديروا المكونات ديالنا في واحد القرعه كيف ما كتشوفوا، غادي نبلع عليها كنديروها في شي بلاصه اللي مظلمه. كنديروا كاع دوك القراعي اللي درنا كنديروهم في واحد المكان اللي مظلم، وكنخليوهم اسبوع. بالنسبه للاطفال باش كيقدروا يشربوه، كتصفيو ليهم واحد الكاس وكتضيفوا فيه شويه ديال العسل وكتعطيوه ليهم كيشربوه. وهاد الوصفة هادي راه للكبار وللصغار، الوصفة جد رائعة. كيف ما كتشوفوا الوصفة ديالنا ديال اليوم هي هادي يا البنات، وصفة جد رائعة. ما تنساونيش بلايك الله يرضي عليكم، اشتراك القناة باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد ديالي البنات. وبسلامة عليكم.